السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل حاجة حلوة مع بعض وكلنا بنحبها، وهتبقى حاجة حلوة في الفطار في الحر اللي احنا فيه ده. هي حاجات متوفرة في البيت، نقولها مع بعض. بصوا، بداية هي هتتعمل ببيضة واحدة، وده يعني احلى حاجة في التوفير. شوكولات شيبس حوالي 3/4 كوباية، 3 كوبايات ونص دقيق، بيضة، ذرة ملح، فانيليا. هنقول الخامات، هنقول ترتيب الحاجة. بصوا حبايبي، اي حاجة فيها بسكوتات توقعي ان ممكن الدقيق بتاعك نوعه مش هيشرب المادة الدهنية كلها، فتاخدي جزء. انا خدت هنا حوالي 2.5 كوبايات من الدقيق. حطيت عليهم ذرة الملح، وحطيت عليهم معلقة صغيرة بيكنج باودر. انتي المقدار ده هو اللي تشتغلي بيه. حته بقى ان انتي تحتاجي زياده في الدقيق دي تاخديها واحده واحده، وعودي نفسك وانتي بتعملي بسكوتات ولقيتي ان انتي محتاجه دي، انزلي بمعلقه معلقه. انا هنا خدت البيضه ونزلت عليها بالفانيليا، ونزلت عليها بكوبايه عسل كامله. خدوا بالكم انا ما سبتش قطره من قطرات العسل. هعمل مزج للخليط ده كله. تمام. وهبتدي طبعا انزل بالماده الماده اللي هي الجافه على المواد الدهنيه اللي انا نزلت بيها دي. 3/4 كوبايه زبده. انت عايزه تعملي نص المقدار زبده ونصه زيت براحتك. الزيت عموما في البسكوتات بيديكي قرمشه. شوفي انت بتحبي البسكوتات ناعمه وطريه ولا بتحبي الحاجه فيها القرمشه، ده حسب راحتك انت. بصوا حبايبي، انا بنزل بدقيق حبه حبه اللي انا قلت لكم على المقدار، بس هو خد مني المقدار كامل على فكرة. تمام. وانتي ما تقلقيش، ممكن انا الدقيق بتاعي نوعه اخد المقدار كله. نفترض انتي دقيقك ما خدش المقدار وحسيتي ان الاختبار للعجينة وانتي بتكوريها لقيتيها ان هو مشقق معاكي، تنزلي بمعلقة تاني زيادة دقيق لحد ما العجينة تلم معاكي. حاجة تانية، البسكوتات ما تتعجنش كتير. تمام. حتى انتم ملاحظين ان انا بعملها بالمضرب، بس انتي ما تشتغليش بالمضرب، يعني انتي ممكن تعملي بمعلقة خشبية. تمام. هتفضلي تلفي في المقدار ده كله وتلميه. انتي مش بتعجني، انتي بتحاولي تلميه. انا برضو في حتة بس ما جبتها لكمش، انا لميت العجين بايديا لحد ما اختبرته. تمام يا حبايبي. على فكرة الحاجات دي غليت جدا دلوقتي وبقى سعرها مغالى فيه. بصوا حبايبي، انا العجينة اتلمت معايا. انا خدت فوق المقدار بتاعها معلقتين تاني دقيق على فكرة، ها. بصوا انا اختبرتها، هي هنا بصوا كانت بتلزق. تمام. انت عايزة تكتفي بيها كده عادي، مفيش مشكلة. كده هتديكي نعومة. تمام. انت طبعا هتدهني الصينية بتاعتك مادة دهنية، وهتحطي الشوكولات شيبس كده فوقيها، تنزلي بالراحة. بس انا طبعا عشان ولادي بيحبوها فانا زودتها شوية. هتخبزيها على درجة حرارة 180، هتاخد منك 20 دقيقة. وبالهنا والشفا، واتمنى ان هي تكون تعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.